يا ساتر بركة يتمير فنكل إيري ميديا الزوايد أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوة سلام تغاداتلتي مربات فنكل إيري ميديا إكسترا كمي تمسيو كامبالا يقواندا كادر كبسيدنا عزوز سلامتنا نابق ميبتاح نلم ربو عسران حمشن سنزبالكو بواناون أقدسن زيناتات قريبا لخو نمكتتالكم بخبري عدم سناي مكتال كبرات تغاداتلتي بتيك قداماي نريو أقداس زعبا مس نفلم بغدتا مس هاجرنا إيرترا زتت حزقينو علماوي ودب مقبن حرشان منيستر حرشا إيرترا كمون تكالات ودب حبرات هاجرات بمتحبار أبدم زحلفو حد ارتمعلتات أم عرفو نفرتي كتماسمرا كلتا ميتن إسران شحليت روز بتح مدهانيتات أم كتتار وراران بتأزوعل كمز التراقفة لومي كاوشت هاجر زينان حبريتان تزرقحو يركبالو ودب حبرات هاجرات علماوي ودب مقبن حرشان أبز حج ساعات مس منقست إيرترا بشركنتن بمتحبارن زسرحو زلو أكالات نا ودب حبرات هاجرات كوخونن كلو وراران بتا أم كتارن أم مكاتن منقست إيرترا عبيت عوتات أمزجيبو يركبالو ازي إيرترانات كايدو زلا مكوتتار وراران بتا نهاجرنا إيرترا ترايزي كونس أبقرنا أفريكان كابزو باقرنا أفريكا سجر نزركبا زلو هاجراتون أقداسيو نسوس لزخونيو ازوم تكالات نعالماوي ودب مقبن حرشان ودب حبرات هاجراتن نمنقست إيرترا كمز عينت عبيت حاجزاتن أبركتون الناقبورو زركب زلو ازن منقست إيرترا تجيرولو زركب زلو حاجزات أم مكوتتار وراران بتان كمون أب إيرترا نزركب وحسنت مقبي نمرققات عبا استواتو كم زهلو كاوشت آقر أب تستزرق حزيناتات تتغيسون تقليتون يركبالو ودب حبرات هاقراتن تكالاتون نزحالف كلتا عسرتتات عمتات أبلعلي إيرتران منقس إيرتران تتابعي مرقزيتات حزوميهم زخدو نيروم أبز حجي وانن ساعتنجن مس منقس إيرترا بمتحببار أب كم زعينت مرايات كسرحو نعزب لنا إذا خا مراي دبلوماسي هاجرنا إيرترا كساب كندي عبيت عوتات أمزجيبو هياو أبنتاتن مسكرنتن كوين يركب كبرى تغاداتلتي نابتي كالاينوريو أقداس زعبا نسجر نمراقبيتات مبراق أفريكان علمن عبيلو زركب زلو عبيت زيناتاتن أرستاتن أب كينيا أب عبيت كتماتات نايت هاجر تولعو زركب زلو حزباو نعبن تقامتاتنيو سلفنياتاتن نعبنياتاتن نابز تفلالي عبيت قناناتات كتماتات نايت هاجر بموتا بريزيدنت نايت هاجر ويليام روتو بهوتوت كاب سلطان كوردالو أبتا هاجر تخسيتو زركب زلو محبرة قطباوي كونتات كا بهوتوت مفتحيتات كركبولو لو زبل شرحتاتن طلباتن يوم زقرب زلو بزلومي كيرز وعلى ناين عبن سلماو سلفن كونتات مس بوليس بمقجاوم كساب أبز حج ساعات تشاعت سبات كموتن كلو لعلي 400 زبوت حسابات كا أب هوسبيتالات تعقيبهم يركب كم زلو وقعوا حبريتاتات يملاختالو بوليس نسلفنياتات تخ بتخ بعلامة تيايت بمتقاسون أب لعلي بوليس كستات يقربالو منقس كينيا لوم أماسيو أبز زرقحو حبريتا نعبيتي مدبرات تلفزيون نايت هاجر نتز قبر زلو نايت أو مسلفي بلايف ويكا بقطتا نخي حلفو متنقطاتات يبون نقلقل مراقبيتات نايت هاجرون بحايلي ناب أوفيساتنن مدبراتنن بمتاو كعطون كمزخاليو منقس كينيا حبريتا زركب زلو الزكونتات حادقنيا أنفتحيزو يخيرالو قدم حجة أبتا هاجر زخصت كم زعينت هزباونا عبن تقامتاتن أبرس كتما نايت هاجر نايروبي ترايو زحتر نيرو إذا حجي تخسيتو زركب زولو نعبي نعب بيت كتماتاتن قطراتن نايت هاجر كيترفه أناوي جوانيو زركب زولو منقسي كينيان بريزيدنت نايت هاجر ويليام روتوخا عمر سلطانو أمحتار زلع على حرقاتات أقات إمو يركبالو تمالي أبجيناتاتنا كمز قلزنايون كمز تبتبنايون منقسو سودان كينيا مسحبرات إمارات عرب بمتحببار بمنقد دابيلا نتقام تحايلتات ناي سودان RSF حاجزات تبركتالا منقسي كينيا أوشت أو قدات ناي سودان إيدو كامتاو كقط والو وزبل منقسو سودان
ወግዓዊ ሓበሬታን ንኬንያኻ ክስታት ኣቕሪብላ ነይሩ። ዊልያም ሩቶ ውሽጣዊ ጉዳያቱ ከረጋግእን ክቆጻጸርን ዘይከኣለ ምስ ከም በዓል ሕቡራት ኢማራት ዓረብን ኢትዮጵያን ዝኣመሰለ ሃገራት ተሓባቢሩ ንውሽጣዊ ጉዳያት ናይ ሱዳን ክሕምስ ኣብ ዝፈተነሉ እዋን እዩ ሃገሩን ከተማታት ናይቲ ሃገር ክሕመሳ ንዕዘበን ዘለና። እዚ ዘሎ ኩነታት ብቐሊል ዝሃድእ ኣይመስልን። ኣብ ውሽጢ ኬንያ ትርከቡ ዘለኹም ኤርትራውያን በዚ ኣጋጣሚ ጥንቃቐታትኩም ክትሓይሉ ፃውዒታትና ንቕርብ። መብዛሕትኡ እዋናት ኣብ ኬንያ ኣብ ዝኽሰት ከምዚ ዓይነት ህዝባዊ ናዕቢ ዜጋታት ናይቲ ሃገር ንወፃእተኛታትን ትካላቶምን ብተደጋጋሚ ከትክዑ ኣብ ታሪክ ተሰኒዱ ዝርከብ ዘለዎ ሓቅታት እዩ። ስለዚ እዚ ናዕቢ ክሳብ ዝሃድእን ሰላም ክሳብ ዝሰፍንን ካብ መንበሪ ቤትኩም ተዘይተንቀሳቐስኩም ዝያዳ ተመራፂ ይኸውን። ዝተፈላለያ ጎረባብቲ ሃገራት ናይ ኬንያ በቲ ኣብቲ ሃገር ተኸሲቱ ዝርከብ ዘሎ ህዝባዊ ናዕብን ተቃውሞታትን ሻቕለተን እናገለጫየን ዝርከባ ዘለዋ ሃገረ ኬንያኻ ኣብ መላእቲ ሃገር ብከምዚ ዓይነት ኩነታት ህዝባዊ ናዕብን ተቃውሞታትን ተናዊጫ ትርከባላ። ፕረዚደንት ናይቲ ሃገር ዊልያም ሩቶ ጠለባት ህዝቡ ብምስማዕ ስልጣኑ ክሓድግ ድዩ ዋላስ ከምቲ ቅድሚ ሓደ ዓመት ዝነበረ ንሰልፈኛታት ብጥያይትን ኣፈሙዝን ኣንበርኪኹ ኣብ ትሕቲ ቀይድን ቅትለትን ብምፍጻም ደው ከብሎም እዩ። ኣብ ዝቕፅሉ መዓልታት ሓቢርና ክንከታተሎን ክንዕዘቦን ኢና። ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤር ሜድያ ኤክስትራ ንሎም ምሸት ኣዳልየ ዝነበርኩ ክልተ እዋናዊ ዜናታት እዚ ክትከታተሉ ፀናሕኩም ዝመስል ነይሩ። ጽባሕ ብካልእ መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኹም ምሸት ደቅሬል بركة يتمير فنقل إيري ميديا سوايت أباو مدرسة الشبابيت يا أشوف كورسا بساوا